سلام سلام، شراهي ربي تكونوا بيان وتكونوا بخير وتكونوا مهنيين. انا الحمد لله ست عليكم الخير، راني بيان سافا. جبت لكم اون اوتر بريوش، بصح واش نقول لكم لا ميور. كل ما ندير لكم اون بريوش نقول لكم لا ميور، بصح هذه لا ميور. هذه اون بريوش هايله تقعد 3 ايام 4 ايام وهي خفيفه وهي مويلوز. الله الله، ونديروا لها التفاح والقرفه والزبيب. يلا ما نطولش عليكم، اروحوا تشوفوا لا فيديو. على بالي بلي راح تعجبكم، ابعثوا لي تصاوركم كوم دابيتود. فريمون نفرح بهم. ديروا لي اشتراك القناه تاعي وجيم على لا فيديو، وانا نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في دوطخ روسيت دوطخ فيديو، ونتلاقاو ديما في ساعه الخير. يلا بسم الله نبداو. هنايا عندي كاس نتاع مدافي ولا 250 ملي نتاع مدافي. ندير له 100 غرام نتاع سكر، وندير له مغرفه كبيره تاع عشاء لوفور بولانجير. نزيد له هنايا 10 مغارف نتاع زيت تورنسول، 10 كويير نتاع اسوب. جو ميلونج لو تو. نزيد هنايا نكسر انوف، حبه تاع ولاد الدجاج، ونزيد 2 كويير اسوب نتاع ياغورت ناتور معمرين بيان. نزيد لها لو زيست نتاع اون اورانج ولا 2 اورانج كيما تحبوا. كون تقدروا ديروا لها ان بو دو فاني ولا زيست تاع القارص كيما تحبوا، مي لو زيست تاع الاورانج يجي روعه. سي بون، هنا كملنا. دوكا نزيدوا لها الفارينه حتى نطموا العجينه تاعنا، يعني ابوبخي واحد رطل تاع لا فارين. يلا نبدا نزيد بيان سور درت ديكا. يلا ندخل لا فارين. مع لا فارين ندير مغرفه نتاع قهوه لوفور شيميك ولا ان باكي تاع لوفور شيميك. دوكا نبدا ندخل لا فارين بيدي. شوفوا لاباط تاعي طمت، راهي شويه تتلاصق هكذا ماذا بيا شويه تتلاصق. واش نزيد لها؟ نزيد لها هنايا كيلكو غوت نتاع الخل. الوغ فريمون قطيرات، شوف درت غير في البوشون هكذا كيلكو غوت، يعني واحد المغرفه نتاع قهوه. ودوكا درت نعجنها شويه برك هكذا شويه برك. نبي برك العجينه تاعنا تولي هكذا ليس، وشوفوا كيفاش الاستيك. دوكا واش ندير؟ نحطها. وشوفوا قلت لكم يفو تقعد شويه هكا تتلاصق، سي بيان. دوك واش نديرها في حويجه هكذا، نحطها ونخليها تخمر. الوغ لي راهو يسقسي شحال دات لي الفارينه، دات لي واحد 500 ولا 520 غرام نتاع فارينه، واحد 500 ولا 520 غرام دو فارين. دونك نديرها تخمر. كي تخمر ان شاء الله نرجع لكم. شوفوا ما شاء الله كيف الخميره تاعنا خمرت. واش نديروا لها دوكاتيك هكذا فوالا. جادور سو مومون، هادي جو لادور. جبدو كامل العجينه تاعنا بسم الله. ودوكا لاباط تاعنا نقطعوها ابوبخي على 10. انا نديرها 10. اذا نتوما تحبوها يعني كبار ديروا 8. اذا كانت تلصق ديروا لها شويه تاع لا فارين. يا لا بريوش قد ما تكون تلصق قد ما تجي خفيفه. دونك انا ندير 10 بول. فوالا
نكورهم ندير لهم هكذا كويرات ونحطهم هكذا دو كوتي. هادوك لي بول تاوعي نديرهم هكذا في البلا كي فاو فوغ، نخلي ليسباس بيناتهم. فينالمون درت 11 زدت وحده. الا يدكم تلصق في العجينه ديروا شويه زيت ولا شويه فارينه. دوك انا جو برون هكا ان فيغ نغطسو شويه في الفارينه اي جو فيان فيغ هكذا شغل ان بوي في لا بريوش تاعي. لازم ديروا لا فارين باسكو يريسك الكاس يلصق في لا بات. نزيد انايا هكذا نسقمهم بيدي هذاك لو تخو هذاك باسكو كي يزيدو يخمروا يعاودو يزيدو اونكور يطلعوا، دونك نزيد نسقمو هكذا. ندير je prends un peu de confiture n'importe quelle confiture كيما تحبوا وندير شويه هكذا في لو فون تاع شاك بريوش. دوك نجيب نحط شويه نتاع الزبيب، يعني هذا كامل اختياري كون فو فولي. تقدروا ميم في لو فون ما ديروش معجون، ديروا اون كريم كان باتيسير vous pouvez. alors هذا سي ان شوا بيرسونيل. دوكا نجيب التفاح تاعي اللي قطعته هكذا براج صغار ونحطهم، سا ديبون، كاين نحطهم 2 كاين نحط لهم 3 هادي نحط لها 2 برك راهم كبار في كامل هادوك لي تخو اللي درناهم نتاع لا بريوش. ما عجبتنيش هذه غير 2 برك نزيد لها 3 مسكينه باوي ماشي هكا خير، ندير وحده صغيره فوالا 3 هيا العدل ديروا كاع كيف هاي. هنا جي بخي ان جون دوف درت له قطره خل ونجي نحط كامل توت اوتور. شعلت لو فوغ تاعي على 180 درجه نطيبهم. كي يطيبوا ان شاء الله نرجع لكم. لا بريوش تاعي طابت هدا ونخرجها من الفوغ راهي مازالها تغلي بصح غوغاردي كيفاش خفيفه فريمون مازالها سخونه بزاف. واش ولا حرقتني واش ندير؟ نحكم شويه تاع لا جولي هذه درتها معكم، نحط لكم الرابط ان شاء الله. ندير ان بو دو جولي هكذا من الفوق ولا معجون يجي بيان على بريكو هكذا pour lui donner une petite brillance et c'est bon. انا كملنا لا بريوش تاعنا، وكان نقول لكم الخفه تاعها ما تامنوش
خفيفه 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 كوم با بوسيبل. فوالا دوكا واش ندير؟ جو في فونيغ سوبودري هكا شويه برك بالقرفه، شويه برك. هذا ثاني اختياري اللي يحب القرفه. انايا نحب تفاح زبيب وقرفه جادور. هاد لا كومبينيزون هادي نحبها. سي بون كملنا، مي مازالو سخون. نخليه برك يبرد شويه وبعدين نوري لكم الخفه تاعو. مازالو انكرويابل، مازالو بزاف بزاف سخون. شوفوا لا بريوش تاعنا كيفاش جات. شوفوها كيفاش خفيفه. ريغاردي فريمون مانيفيك. ريغاردي يعني باينه بلي خفيفه لداخل مانيفيك. وبهكذا نكونوا كملنا لا بريوش تاعنا. ان شاء الله يا ربي هاد الوصفه تكون عجبتكم وتعاودوها وتقولوا لي، وانا نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما في ساعه الخير.